السلام عليكم. معكم الدكتورة إلهام الخصاصي، طبيبة الطب العام قطاع الخاص بمدينة تارودانت. سنستهل موضوعنا الذي هو فترة الحمل في فترة جائحة مرض كوفيد-19 بشرح بعض المفاهيم. كورونا فيروس، مرض كوفيد-19، فيروس سارس كوف 2. كورونا فيروس، ما هي هذه الفيروسات؟ فيروسات كورونا هي سلالة من واسعة من الفيروسات تسبب أمراضا عند الإنسان وعند الحيوان. هذه الأمراض بالأخص تكون أساسا تنفسية. يمكن أن تكون نزلات برد خفيفة المعروفة بالزكام، ويمكن أن تصل إلى أمراض أشد وخامة وحدة المعروفة بمتلازمة الشرق الأوسط التنفسية اللي هي الميرس، أو متلازمة التنفسية الحادة الوخيمة سارس. آخر فيروس في هذه السلالة هو ما تم اكتشافه بجانب 2019، فيروس سارس كوف 2، والمسؤول عن مرض كوفيد-19 الذي صنف في مارس 2020 كجائحة. ما هي أعراض هذا المرض؟ الأعراض تتمثل أساسا حمى، سعال جاف، إرهاق وتعب شديد، وبعض الأعراض تكون أقل شيوعا، مثلا طفح جلدي، فقدان حستي الشم والتذوق الذوق. اللي غنعرفوا على هذا المرض هو أنه يتعافى بدون علاج في 80%. هذا لا يمنع أنه ممكن بعض المرات كتحول المضاعفات أكثر شدة، خصوصا عند بعض الفئات. شكون هما هذه الفئات؟ عندنا المسنين، عندنا الناس اللي كيعانيوا بعض الامراض بحال السكري، بحال ارتفاع الضغط، بحال السمنه. تتبقى المراه الحامل واللي هي موضوع ديال الحوار ديالنا. الحمل، فتره الحمل اللي هو معروف انه فتره كطرا فيها بعض التغييرات الهرمونيه اللي كتقدر تضعف من الجهاز ديال المناعه، اللي كيخلي جسم المراه الحامل عرضه لامراض متعدده، بينها هذا المرض اللي هو يروج حاليا. واش كيشكل مرض كوفيد-19 خطوره اكبر عند المراه الحامل؟ هو هذا السؤال في المحل ديالو بحكم هذه التغييرات اللي كتضعف من المناعه. اللي بغينا نبداو به هو نعرفوا بانه هذا المرض حديث، يعني جميع الدراسات باقي في الطور، دراسات تتبقى تجريبيه، النتائج ديالها مازال ما عطاتناش حقائق علميه مؤكده، بحكم ان عدد الحالات المتتبعه ليس كافيا. دونك دائما التغيير يقدر يكون. اللي غنهضروا عليه بخصوص هذه الخطوره ديال هذا المرض عند المراه الحامل هو انه منظمه الصحه العالميه واللجنه العليا للصحه العامه صنفات المراه الحامل بالذات في الثلث الاخير كحاله عرضه لمخاطر ومضاعفات يمكن تؤدي بها الى الحالات الحاده الوخيمه. السؤال الثاني اللي كيطرح في هذا الظرف ديال الحمل مع مرض كوفيد-19، هل صحة الجنين في خطر؟ ديجا خاصنا نهضروا في الاول هو واش هذا الحمل يعني في مثلا طرق العدوى واش كينتقل من الام للطفل، اللي هو معروف مرض كوفيد-19 انه طريقة العدوى هي كتكون عن طريق تنقل دوك القطيرات التنفسية اثناء السعال، اثناء العطس، حدود 1 متر. كذلك اذا كانت الملامسه ديال الاسطح ملوثه، هادو هما طرق العدوى في هذا المرض. هذا انتقال ديال المرض من الام للجنين، واحد الدراسه عن مجله غوفو، هاد الدراسه هذه هي اللي تبدات واحد الحاله ديال انتقال من المرض من الام للجنين. هذا الجنين هذا تولد مبكرا، كان عليه اعراض ديال هذا المرض هذا في الجهاز العصبي ديالو وشوفيه بدون علاج. هذه الحاله فعلا نادره ولكن كاينه، واللي كتقدر تعطينا الامكانيه ديال تنقل هذا المرض عبر المشيمه. دراسات اخرى كذلك تبدا وجود هذا الفيروس في المشيمه، تبدا وجوده في الحبل السري ديال الجنين، ووصلت كاع انه تبدا الوجود ديال واحد البقايا ديال الفيروس على مستوى حليب الام. اللي بغينا نبينو هو لا داعي فعلا للقلق، لان هذه الدراسات غير كافيه باش نقدروا نصدروا واحد الحقيقه علميه ديال تنقل المرض، ولكن يجب توخي الحذر عند المرأة الحامل. سؤال اخر اللي نقدروا نطرحوا في هذا الموضوع هذا هو واش هذا المرض هذا كيشكل واحد الخطوره على الحمل، يعني لو ديغولمون دو غروسيس اسكي ان ريسك. فعلا
دراسه اخرى عن مجله لانسيت ثبتت بانه تتبع واحد 9 حالات 4 منهم ادى الى ولاده مبكره. تبقى هذا واحد الخطر اللي هو وارد يقدر يكون في فتره الحمل، انه المراه تقدر تعرض للولاده المبكره بما فيها العواقب اللي كتكون على مستوى يعني الجنين. فهمتيني انه ولاده مبكره كتعرضوا لمخاطر، انه يقدر يدخل فهمتيني ويكسوا هوسبيتاليزي نيوناتولوجي وما يترتب عن ذلك. من بعد تنبقاو فتره ما بعد الولاده، واش الام تقدر ترضع المولود الجديد ديالها، واش الحليب كيقدر يشكل واحد الخطوره على المولود الجديد. هناك دراسه اخرى، دراسه عن مجله طبيه جامال، ثبتت واحد التتبع ديال 64 عينه ل 18 مراه حامله للفيروس وتعاني من اعراض مرض كوفيد 19. ثبتت انه كاين واحد الحاله فقط اللي الحليب ثبتوا فيه انه اختبار المرض عندهم فيه ايجابي، دونك تبقى حاله نادره. غير ان منظمه الصحه العالميه سمحت للامهات باستمرار رضاعه اطفالهن او مواليدهن الجدد شريطه الالتزام بسبل الوقايه والنظافه، يعني غسل اليدين، لبس الكمامه. فهمتي؟ دونك الموضوع هو هذا. حاولنا نعطي واحد الاشاره لجميع النقاط اللي تقدر تطرح فهمتيني واحد التساؤل عند عاميه الناس. اللي كيبقى نشيروا ليه هو انه المراه الحامل تتبقى شأنها شأن جميع الفئات. هذا المرض مرض جديد عرفته البشريه مؤخرا. اللي بغينا نعرفه هو انه الى يومنا هذا لا يوجد اي علاج، تبقى العلاج منه هو سبل الوقايه والنظافه. انه الناس الدراسات باقي مستمره، اللقاح في طور يعني التوصل اليه، لان اي لقاح في اي مرض لابد من مده، لانه كيمر بمراحل. حنا دابا في المرحله السريريه، وان شاء الله غادي نوصلوا لهذا اللقاح هذا في ظروفه اللي خص تاخذ الوقت ديالها، اللي نورمالمون راه الامراض الاخرين وهذا راه نفس الشيء. الوغ كنشكروا القناه اللي سمحت لنا باش نعطيو هذا التنوير في هذا الموضوع هذا، ونتمنى نكون جاوبت على جميع الاسئله اللي كتخص بهذا الموضوع ديال الحمل في مرض كوفيد 19.